السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ شخباركم؟ ان شاء الله زينين. يوم رجعنا لكم فيديو جديد. يوم عندنا هاي فيديو خدع ماينكرافت جديد، إيه. ويوم هاي خدعتين وهذني ياهن تشوفون ورا هذني ثلاثة، اذا تذكرون في ذاك الفيديو مال خدع، اخر فيديو مال خدع ماينكرافت، حط رابطه بالوصف، روح تابعوا، حطوا لايك. وهسه هذني خدعتين اذا تشوفون. هاي الخدعة الأولى مال الصحن. وانا ايش عندي بال inventory؟ لا ما عندي. هسه نجيب هذا، بس شوي تظن هسه رجعلكم. إيه هسه شباب رجعت لكم، ومثل ما تذكرون ذني هاي اللي شافها لا يروح يشوفها، بس اللي شافها ما حط لايك يروح، واللي ما شايفها تلقون رابطها بالوصف، روحوا شوفوها. هسه باعوا، هسه هاي الخدعة الأولى، هاي هي لما نسوي لك بيت بمطبخ تريد لك صحن ماينكرافت، هاي الخدعة باعوا. هسه هاي حطيناها، يقعد ناكل هذا مدري شنو، نعتبره عسل شكله. كسرت هاي بالغلط، خطوة نسوي هيجي ودفناها. هسه مثلا نجيب الدجاجة. هاي الخدعة الثانية، ايه باعوا بغبغاء حاطه بقفص. ماشي، لا طيرته. بس هسه هاي اسوين قدامكم. هسه ارجع لكم. هاي بالمواد مال الخدعة الأولى، خليها اللي هي هاي. هسه اعلمكم شلون تسوونها. اوكي شباب رجعت لكم. ايه وباع هاي هالمواد يرادنا اي نوع من البلوكات، بس اللي بس هذا حلو اضافوا ب1.17، وبيضة مال بغبغاء، وهذا seed، وبلوكات redstone، و piston، و glass. يرادنا ذني شغلات. هسه نسوي هيجي بعد. حركة سريعة، كان متعود على ال survival، ليش ما اطيره؟ احسن لي اسويه. ونشني نسوي هذا الشكل ورا نصعد هاي البلوكة 2، 1 2. بعد شو نسوي؟ هني بيضة تمولن عني، لا نسيت لي شي، هاي حتى ما يشفد هنا حطها، مو هنا، حتى ما نخليه يطلع. يلا قعدنا بعد ما سوينا هاي الحركة. والله هذا خوش بغبغاء قاعد له هيك قاعد، والله عبالي طالع. بس عشان نجيب البستون أو نجيب الجلاس، انتم عرفتوها 100%. طار لا بس انت ما عرفتهم بعد، ما حاجة. هسه ننتقل للخدعة الثانية وارجع لكم اللي هي الأخيرة. هاي شباب هاي المواد. أولا هاي piston وبلوكة redstone وأي خوذة، بس ال iron الصح انه هاي البيضة حلوة، ما جبت iron. و armor stand وش اسمه هذا item frame ودرج وبلوكة خشب وهاي slab. هسه وين نحفر لنا بلوكة وراها شي نجيب ال armor stand. انا شفت لين لاعب سريع سويت وراها شنو نجيب هاي وهني بدنا منه هيجي. سوي لازم هيج الدرج. ابوي تمين ابلع. سوي هاي الحركة لما سويناها، هسه بعد بقى عندنا هيج. صارت هيج يمكن ايه 4 بلوك، 3 بلوكات عفوا، ندير 4. اي باي شنو اني بالهاي شو اسمه هاي سلاب. اني ببلوكات الردستون. هاي بعد هيجي نسوي، بعدين اني بالارمستون، قصدي هاي الايتم فريم نسويها هيك. مثل ما هاي هسه مثلا ناكل خوذة، وين اكو واحد ياكل خوذة حديدية؟ يلا بس يا ماينكرافت كل شي يصير. هسه هاي الخوذة لايون نم نم طعمها والله طيب. هيجي هاي هي صار عندنا، صار بهاي البساطة صار عندنا قفص، بس البغبغاء شرد منه. وهذا قطك هيجي. هسه شوية وارجع لكم. اوكي شباب رجعت لكم، ولهنا وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسون شنو هي، ما عليكم ما عليكم. لهنا شباب وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسون تدعمونا ب like. ايه بغبغاء اقول like، قول الخروف قال like، يلا قول اشتراك. اي قال اشتراك بلغتهم هاي. ايه حنوصل الفيديو همين 30 like. يلا بعد السلامة، الله وياكم.